السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم المنتوجات اللي كنستعمل باش نعتني بالبشره ديالي بعيدا عن الوصفات الطبيعيه اللي بيان سور ما خصناش نتخلاو عليها، حتى هي كتعاوننا وكتفيد لنا البشره ديالنا بواحد الصفه طبيعيه وصحيه 100%. اذا غنشارك معكم لي جيل نيتويون اللي كنستعمل، لي ماسك، لي غوماج، لي كريم اللي كندير في الليل وكندير في النهار، لي كرون اللي كندير وكل شيء. خليكم معايا في هذا الفيديو. اول حاجه باش غنبداو هو غسول الوجه. انا بالنسبه لغسول الوجه ولا لو جيل نيتويون اللي كنستعمل هو هذا. عندي ايفاكلار ديال لا روش بوزاي. هاد لو جيل نيتويون صالح للبشره الدهنيه. انا عندي بشره دهنيه، داكشي علاش كنستعمل هاد ايفاكلار الزرق. بالنسبه للبنات اللي عندهم بشره جافه يقدروا ياخذوا ايفاكلار البيض. نتوما اون فوا غتمشيو عند البارافارماسي، حيت من الاحسن انا كنفضل انني نشري ولا ناخذ لي برودوي من بارافارماسي على فارماسي، حيت هو كيكون نفس البرودوي نفس المنتوج، الفرق كيكون غير في الثمن ديال البارافارماسي كيكون شويه ناقص على الفارماسيان. داكشي علاش من الافضل ناخذهم بارافارماسي. والناس اللي كيكونوا تما يقدروا ينصحوكم حيت هما عندهم تجربه اكثر، يقدروا ينصحوكم بداكشي اللي يقدر يمشي لكم مع البشره ديالكم. يعني الا كانت عندكم البشره دهنيه غيعطيوكم داكشي اللي غيجي معاها، الا كانت عندكم البشره جافه غيعطيوكم داكشي اللي غيضغطي لكم الوجه يرطب لكم الوجه مزيان. يعني تقدروا تدومونديو منهم نصائح نيشان. الوغ انا كنستعمل هذا حيت البشره ديالي دهنيه، يعني كيحيد ليا داك ليكسيد سيبوم ولا كيحيد ليا داك الدهون اللي كيكونوا زائده في الوجه، وكيخلي ليا الوجه رطب، يعني ما كيكونش ناشف بزاف، بالعكس كيخلي ليا وجهي مزيان ما فيهش داك الدهون بزاف وإدغاتي. كاين واحد لو جيل نيتويون واحد اخر حتى هو كنستعملو زوين، هو هذا كاموميا بلو. هذا حتى هو زوين، لا مارك سي ايماندي فارماسي. هذا صالح لجميع انواع البشره، يقدروا يستعملوه حتى الدراري الصغار، كاتبينها فيه هنايا كاتبين بيبي انفون ادولت، يعني صالح للرضع والدراري الصغار والناس الكبار. اي واحد يقدر يستعمل هذا لو جيل نيتويون. هو نقدروا نغسلوا به وجهنا، يدينا، نقدروا نغسلوا به الجسم ديالنا كامل. كيبقى احسن جيل نيتويون اللي تقدر تستعملوا لا فامي كامله، يعني صالح لجميع انواع البشره، كلشي غيستافد منه. حتى الكميه ديالو كتكون بزاف. واصلا لي جيل نيتويون ما كتستعملش منهم كميه كبيره، يعني الا درنا غير شويه راه كيرغوي لنا بزاف. هذا راه عندي انا تقريبا هادي 4 شهور تقريبا عندي، وراه باقي عامر، يعني راه ما كيتستهلكوش دغيا. ان جيل نيتويو يقدر يديلك 6 شهور، يعني جوج ديال لي جيل غيديو لك العام. هذا فيه السيترون، يعني حجم عائلي، غيديروا كلشي اللي في الدار، يعني الدراري الصغار ولي بارون كلشي يقدر يستعملو. هذا هو واعر زوين بزاف، كينقي لابو فريمون، كتبان نقا، كيبان نقا في البشره من بعد ما كتستعمليه. هادو بالنسبه لي جيل نيتويون انا اللي كنستعمل وكيعجبوني. بيان سور كاينين دي جيل نيتويون بزاف، كل وحده غتختار لو جيل نيتويون اللي غيمشي لها مع البشره ديالها تو سامبلومون. بعض الخطرات كنكون دايره ايلاينر ولا دايره داك العكا اللي كيكون مات ما كيتمسحش بزاف دغيا، كنستعمل هاد ديماكيون ديال غارنيي، مزيان حتى هو افيكاس بالنسبه لدوك العكوره اللي ما كيتمسحوش، اللي كيكونوا مات ما كيتمسحوش دغيا. هذا افيكاس بالنسبه للايلاينر اللي حتى هو ما كيتمسحش دغيا. وبالنسبه للوجه كامل، يعني نقدروا نديماكيو وجهنا بهذا ديال غارنيي، بهاد ديماكيون زوين كيعجبني انا. هذا كاين بزاف ديال المنتوجات، ولكن انا كيعجبني هذا ديال غارنيي زوين. وبعد الخطرات كنديرو غير في ساكي، يعني هاد القرعه صغيره هكا كنديرها في ساكي، وقت ما احتاجيتو كنلقاه. حسن انا كيجيني براتيك، وحسن من ديك القرعه اللي كتكون كبيره هكا. ديما كنديرو في ساكي وقت ما احتاجيتو. هنا كما كتشوفوا كاتبين فيه بانه كينظف وكيحيد المكياج وكيلطف البشره. هو صالح لي زيو، العينين ولي ليفغ، الشفايف والوجه كذلك.
يعني غتاخدي قطين وغدوزي على وجهك مزيان كيتحيد كلشي. وداك الساعه عادي الا بغيتي ديري ان جيل نيتوايون باش تغسلي وجهك مزيان وتاكدي بانه تنقى. الوغ هادشي كان بالنسبه لي جيل نيتوايون اللي كنستعمل. دابا غندوزو للعنايه بالبشره. المنتجات اللي كنستعمل باش نعتني بالبشره ديالي يعني ماسك اي غوماج. غندوزو لي ماسك اللي كنستعمل هاد لي ماسك ديال فيشي صالحين لجميع انواع البشره، بشره جافه دهنيه ولا عاديه. الوغ هاد الماسك ديال لارجيل ولا ديال الطين كيسد المسامات بالنسبه للبنات اللي عندهم المسامات واسعين، كيسدهم وكيتجمعوا دغيا وكيرطب البشره، كيخلي واحد النعومه في البشره زوينه بزاف. هنايا كاينين دو ساشي، كل ساشي فيه جوج استعمالات وهو راه سائل ماشي بحال دوك لي ماسك ديال التوب، لا هذا سائل. فوالا انا كناخذ غير هاد لي ساشي حيت ما لقيتش دي توب ولا ما لقيتش بواطات ديالهم، يعني هاد لي ساشي هما اللي كنستعمل. والساشي الاخر ولا الماسك الاخر هو لا ميم شوز فيشي. هذا ماسك مينيرال، هذا غني بالفيتامينات، فيه فيتامين بي 3 اللي كتستافد البشره منه كي بحال كيجبدها وكيخليها اكثر حيويه. هاد لي ماسك كنستعملهم جوج مرات في السيمانه، يعني بحال اليوم درت ماسك طبيعي لو لوندومان ولا الغد ليه كندير ماسك بحال هكا. زوينين بزاف للبشره، ويعني الا ما عندكش الوقت باش انك ديري شي وصفه طبيعيه ولا ما عندكش الكانه، حيت راه حتى الوصفات الطبيعيه خصهم المداومه خصهم الكانه. بزاف ديال البنات كيقولوا لي لا كنعكزو نديرو هادي وكنعكزو نديرو هادي. هو البشره خصها ديما العنايه سواء بالطبيعي ولا بلي ماسك بحال هكا. المهم الواحد يعتني بالبشره ديالو وما ينساهاش، هذا هو المهم. هادو هما لي ماسك اللي كندير ديال فيشي. دابا غندوزو باش نوريكم واحد لا كريم اللي كتعجبني بزاف هذه البنات، حيت انا كنعاني عندي بشره دهنيه، كنعاني من لي بوين نوار، كنعاني من المسام واسعين. هاد لا كريم افيكاس لي بوين نوار، يعني كتنقي البشره وما كتخليش داك الاوساخ يدخلوا في المسامات باش يوليو دي بوين نوار، يعني كتيفيتي لنا المشكل من الجذر ديالو. هذه سميتها اس في ار، لا مارك ديال اس في ار، سميتها سي بيا كلير اكتيف. صالحه لي بوين نوار، صالحه للحبوب الناس اللي عندهم لاكني في وجههم، وصالحه دوك لي بور كتسدهم. هذه غديريها في الليل، زوينه بزاف افيكاس. كنغسل وجهي مزيان كنديرها، ولو لوندومان كنغسل وجهي عاوتاني منها، حيت هي خصها دار غير في الليل، انا كنديرها غير في الليل. ومن بعد قلت لكم كنبات بها. لو لوندومان كنغسل وجهي وكندير ليكران، لا بد من ليكران، لا بد لا بد لا بد، حيت كيحملنا وجهنا من الشمس. الا كنا دايرين شي حاجه في الليل وما تصلاتش مزيان او موان كيحملنا وجهنا من اشعه الشمس، باش ما يكونوش فينا التجاعيد، باش ما يكحلناش وجهنا. المهم نتوما راه عارفين الكماله. الوغ حتى هاد لا كريم افيكاس البنات بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره دهنيه. انا ماشي كنركز على البشره الدهنيه، ولكن حيت انا عندي بشره دهنيه كنوريكم لي برودوي اللي كنستعمل وكيعجبوني وافيكاس بالنسبه لي انا. دابا غندوزو لي ماسك اللي نقدروا نديرو. بين لي ماسك اللي زوينين حتى هما بزاف، واحد لو ماسك درتو حتى هو في القناه غتلقاوه في لاشين ديالي، درتو بالطين اولا لارجيل. حتى لارجيل مزيان بزاف للحبوب ومزيان لي بوين نوار وكلشي. كناخذ هاد لا مارك ناتور سوان. هاد ناتور سوان كيديروا الزيوت، كيديروا ويل دو كوكو ولا بور دو كاريتي، كيديروا بزاف بزاف فيتامين سي فيتامين او، يعني عندهم بزاف ديال لي برودوي وانا كنثق فيهم ما كذبش عليكم. هاد ناتور سوان ماشي كندير لهم الاشهار، ولكن كنثق في لي برودوي ديالهم، كنديهم بتغمض العينين وحتى الثمن ديالهم زوين وفي المتناول. اذا كاين هذا. غنشارك معكم حتى واحد الماسك كنت خديته زوين، خديته من فلور مار. هذا حتى هو بحال لارجيل. انا غنوريكم.
الوغ فوالا انا ديجا استعملته، داكشي علاش هادشي مجلخ هكا. دونك غناخذ واحد شويه، هو فيه الريحه زوينه بزاف. فوالا بحال دايره الطين، يعني بحال الطين مخلطه بما ورد ولا مخلطه بالالوي فيغا ولا شي حاجه. زوين حتى هو، افيكاس، كيرطب الوجه، كيجبد البشره. زوين حتى هذا، كيعجبني. هذا خديته شحال هادي وكنديرو مره، ولكن فريمون فاش كنديرو كيبان الفرق. فلورمار صالح لجميع انواع البشره، حتى هو زوين بزاف. الوغ غنمسح هادشي. وهذه كنت خديتها من افون. هذه بالنسبه لي بوين نوار اللي عندي في جهه الانف ديالي. كنغسل وجهي مزيان، كنحاول نحل المسامات بحال دابا كندير بخار مائي، كنحل به المسامات، كندير فيه غير شويه ديال البابونج ولا اي حاجه كانت عندي، الخزامه ولا شنو ما كان، ولا كنديرو غير بوحدو باش يتحلوا ليا المسامات، اولا كاع مورا لا دوش ولا الحمام. كنغسل وجهي مزيان، كناخذ واحد شويه منه وكندير هانتوما، ندير بحال هكا. فوالا ترونسبارون. كنديرو على الانف ديالي وكنخليه يبس مزيان، كنخليه تينشف مزيان وصافي. كنبقى نحيدو بحال داك الماسك الاسود اللي كيحيد لي بوين نوار ولي بوين بلون، نفس الشيء، غير هذا ترونسبارون. حتى هذا افيكاس، كيحيد كيطلع لي بوين نوار، يعني الا كانوا لي بوين نوار باينين فوق البشره كيحيدهم. هذا كنت خديته من افون، حتى هو زوين بزاف. هادو بالنسبه لي ماسك ولي غوماج اللي كندير. دابا غندوزو نوريكم لي كريم اللي كندير في الليل واللي كندير في النهار. بالنسبه للكريمات المرطبه اللي كنستعمل، كيعجبني هاد الكريم ديال ابتاديرم، كنخدم بارا فارماسي، من الاحسن على وديت الثمن كيكون ناقص بالمقارنه مع فارماسي. هذا كنستعملو في النهار. هو صالح للناس اللي عندهم طبيعه في الوجه، ولا اللي عندهم بحال دابا الحبوب، شي حبوبه كتبقى لك الطبعه ديالها. افيكاس، كيدار في النهار، تقدري ديريه ليديك، لوجهك ولا العنق. زوين بزاف، افيكاس حتى هذا. يعني هنايا كيدار في النهار، ما تخافيش منه. غديري لا كريم وغديري فوق منها ليكرون، ما غيكحل لك وجهك ما حتى شي حاجه. لا كريم راه خدامه و ميم طون راه كيحاميه راسك بهذا بليكرون. الوغ هادي كريم ديال النهار، صالحه لجميع انواع البشره هذه البنات. عندي هاد لا كريم حتى هي كنستعملها كريم ديال النهار. سيراف. الوغ هادي كتيدغاتي، هادي صالحه حتى للبشره الجافه. هادي الاغلبيه كنستعملها في البرد. مع داك الجو اللي كيكون مخربق البشره، انا بعدا كتولي ليا ناشفه بزاف وكتقشر. يعني لابد خصني ندير اون كريم ايدغاتونط اللي صالحه للبشره الجافه، واخا ان البشره ديالي دهنيه. خصني اون كريم ديال البشره الجافه باش يلاه تولي ليا البشره ديالي متوازنه. كندير هاد لا كريم زوينه بزاف، صالحه لابو ناشفه اللي قلت لكم ولا لابو عاديه. كترطب مزيان لابو وكتخليها فريمون كتحسي بانها رطبه وشابه وزوينه، كتحسي بالبشره ديالك زوينه بزاف. الوغ هادي كريم ايدغاتونط كنديروها في النهار حتى هي، يعني ما نخافوش من ان وجهنا يكحل لنا بها. بالنسبه لي كريم اللي كنستعمل في الليل، وهادو خصهم لابد يتستعملوا غير في الليل، وفي النهار يتغسلوا مزيان ويدار ليكرون. عندي هاد لا كريم هادي كابي وايت. هادي افيكاس بالنسبه للناس اللي عندهم طبيعه في وجههم ولا ليطاش. انا شي ما بعدا كانت هي اللي نفعاني الصراحه. كانوا عندي الحبوب في وجهي، كنت متبعه ان تريتمون وكنت اوبليجي انني نستعمل اون كريم اللي تحيد ليا دوك لي تراس. بطبيعه الحال كندير الوصفات الطبيعيه، ولكن كان خاصني شي حاجه اللي مجهده فريمون باش ان لي تراس ما يبقاوش ليا في وجهي. استعملت هاد كابي وايت في الليل، زوينه بزاف البنات، واعره بزاف هادي لي تراس. هنا كتبين فيها بانها تقدروا ديروها ليديكم لوجهكم وحتى العنق، هي زوينه بزاف. واحد لا كريم واحده اخرى حتى هي في الليل، خصها دار غير في الليل، اللي هي هادي في ديرما حتى هي. فوالا هنايا فيزاج ديكولتي
aux mains pour les taches brunes. Crème dépigmentante intensive هادي ديال لي تاج وديال كتوحد لون البشره كسوا في اليدين ولا في الوجه ولا في العنق. عندي واحد لا كريم واحده اخرى اونتي اج. دابا حنايا غادي نكبروا شويه في العاج، خصنا لابد نهيئوا وجهنا لواحد النهار اللي غينوضوا لنا فيه التجاعيد. هاد لا كريم ميلا بلوك زوينه هادي، سي ان سيروم كيدار غير في الليل، كي كيقوي البشره باش ان دوك التجاعيد ما يبانوش بكري. وزوين بزاف، فيه دي فيتامين، كيخلي البشره كتبان بانها نشيطه وبانها فيها واحد الحيويه، يعني كيبان لك بان الوجه منور. فوالا هذا هو المصطلح اللي غادي مع هادشي. دونك كيبان الوجه منور ونقي وزوين. حتى هذه كدار غير في الليل. وعندي واحد لا كريم، ماشي كريم ولكن هو سيروم. هذا بالنسبه لي كنتي عيانه وما فيك ما ديري لا وصفه طبيعيه لا كريم لا حتى شي حاجه وما فيكش الصبر، كنتي معروضه لشي بلاصه وبغيتي شي حاجه فريمون تبين لك وجهك بانه واعر، هادي البنات هاد لو سيروم ديال لا روش بوزاي. هذا الا كنتي عيانه، الا كان وجهك فريمون ما فيه ما يتشاف، كتردو لك واعر وعندها واحد ليفي ايميديا، يعني غديريها غيبان لك الفرق سور بلاص، غيبان لك الفرق. هذا حتى هو زوين بزاف كيف ما كتشوفوا، فيه لي فيتامين. الوغ فيه بي 5 فيتامين بي 5 مزيانه حتى لي غيد، يعني الناس اللي عندهم تجاعيد في وجههم مزيانه ليهم، اللي عندهم البشره شاحبه مزيانه، اللي عندهم وجههم كيحسوا به بانه طالعه مع داك الصفوريه وما بقاش ناصح، ما بقاش فيه داك الحيويه في البشره ديالنا تعبانه. هذا افيكاس البنات. الوغ ديال لا روش بوزاي سيروم فوالا فيتامين بي 5، هذا زوين بزاف. دونك هادشي كان بالنسبه لي كريم اللي كنستعمل في النهار وفي الليل، بارطاجيتهم معكم كاملين. ودابا غندوزو باش نوريكم ليكرون اللي كنستعمل. بالنسبه لواقي الشمس اللي كنستعمل دابا، عندي ديال لا روش بوزاي. هذا انفيزيبل، يعني ما فيهش حتى شي لون، فوالا يعني كنديروه دغيا كيتابسوربا وما كيبانش فريمون بان كيدايره ايكران، دغيا كيتابسوربا. خصنا نديروه تقريبا نص ساعه قبل ما نخرجوا للشمس. هاد ليكران فوالا هو صالح للبشره الدهنيه، يعني من بشره عاديه الى دهنيه. اونتي شاين هو اللي كيكون في الخضر. كاينين شي وحدين فيهم الزرق، هذاك صالح للبشره العاديه الى جافه. يعني كاين هاد الخضر وكاين الزرق، الفرق بيناتهم هو الخضر بالنسبه للبشره الدهنيه والزرق بالنسبه للبشره الجافه. انا عندي بشره دهنيه كيف ما سبقوا قلت لكم، كنستعمل هذا هو اللي كيمشي ليا مع البشره ديالي. هذا انفيزيبل، يعني ما كيبانش كاع، كديريه ما كيبانش بانك دايره اون كريم في وجهك كاع. عندي هذا عاوتاني لا ميم شوز، انتي بريونس انتي شاين بالنسبه للبشره الدهنيه. غير هو البنات هذا فيشي اونتيليوز باردون لا روش بوزاي اونتيليوز. الوغ هذا بالنسبه ديره الا كانت عندي شي خريجه وبغيت ما بغيتش ندير فون دو تان وبغيت ندير دو زون، يعني جوج في حاجه واحده، بغيت ندير اكران وفون دو تان كندير هذا انا نوريكم تقريبا كيبان بحال فون دو تان، ولا كوفرونس ديالو كتكون زوينه. فوالا هانتوما ما كيجيش باين كاع، هي لابو كتبان بان فيها لون موحد وكتبري وزوينه وما كيبانش فريمون بانك دايره شي حاجه. هذا اكران تانتي حتى هو كنستعملو الا كنتي خريجه ولا كنت معروضه. كنقول بلا ما ندير فون دو تان من الاحسن، وزعما بلا ما ندير اكران وندير فون دو تان من الاحسن ندير هذا بوحديتو في جوج. حتى هذا زوين بزاف البنات، انا بعدا كيعجبني في لابو ديالي وكيجي معايا.
الوغ كاينين بزاف ديال لي زيكران. كاين تاع ديال فيشي زوين حتى هو فيه تانتي وفيه انفيزيبل. كاين اورياج، كاين افين، كاين بزاف ديال لي زيكران سولير. الواحد ولا الوحده تقلب على ليكران اللي كيجي لها مع البشره ديالها. انا يقدر هاد ليكران يكون كيجيني زوين ونقول لكم هاد ليكران زوين وواعر وخذوه وما غتندموش عليه، غتمشي ديريه ما غيجيكش مع البشره ديالك. ما كاينيش بانني كذبت ولا البرودوي خايب، لا، ولكن كل وحده والبشره ديالها، وكل وحده خصها دير داكشي اللي كيتمشى لها مع البشره ديالها وداكشي اللي غينفعها. يعني تقدري تجربي شحال من مره وشحال من اكران عاد طيحي في ليكران اللي يجيك فريمون مع الوجه ديالك. يعني داكشي كيبقى كل وحده والبشره ديالها وكل وحده وشنو كيجي معاها. من بعد غنوريكم ما خصناش نساو لي ليفر ديالنا، حتى هما خصنا نرطبوهم وخصهم حتى هما شويه ديال العنايه. لي ليفر بون نقدروا نديروا لهم ان غوماج اللي هو سهل بزاف. غناخذوا سنيده وناخذوا زيت الزيتون ونديروا لهم ان غوماج خفيف افيكاس زوين كيقشر لنا لي ليفر، كيحيد داك القشره اللي كتكون الفوق، ومزيان يدغاطيوهم. نقدروا نديروا فازلين، نقدروا نديروا اي حاجه عندنا. زيت الكوك زوينه حتى هي كترطب لنا لي ليفر. انا كنستعمل هذه ديال بيوديرما. هذه ديال لي ليفر بالنسبه للناس اللي عندهم هذه كتصلح ليا انا بزاف في البرد. يعني كيكونوا لي ليفر ديالي كيتقشروا ليا، هذه مزيانه للناس اللي عندهم لي ليفر كيتقشروا، يعني شنايفهم كيتقشروا ولا كيتشقوا ليهم. هذه افيكاس. دونك فوالا كناخذ واحد شويه بحال هكا، هو ان جيل بحال هكا فوالا، وكنديروه في لي ليفر ديالنا. هانتوما ما كيجيش كاع باين، كيرطب البشره، كيرطب باردون لي ليفر ديالنا، كيرطب لنا الشنايف ديالنا وزوين بزاف. هذا حتى هو اللي كنستعمل للشنايف ديالي. وهادو كانوا هما لي برودوي ولا المنتوجات اللي كنستعمل. كنتمنى انني نكون فتكم ولو شويه، وان شاء الله في لا فيديو الجايه غنشارك معكم المنتوجات اللي كنستعمل لشعري، الزيوت، لي مارك ديال الزيوت، لي شامبوان، وغنشارك معكم بزاف ديال الحوايج. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. خليتكم على خير.